السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم غادي تشوفوا معنا في هذا الفيديو هذا لحظة وصول المنتخب المغربي إلى دولة المكسيك. كما كتشوفوا هنا اللاعبين كينزلوا من الطائرة. ابراهيم دياز، كنتمنى ابراهيم دياز نهار الثلاثاء يوم المباراة يكون في نهارو، حيت الصراحة في هاد الماتشات اللي دازو كان ناقص بزاف. أيوب الكعبي تا هو كما كتشوفوا كان ناقص بزاف. نتمنوا إن شاء الله نهار الثلاث الدراري يكونوا في نهارهم، وإن شاء الله يربحوا المنتخب الهولندي. كما كتعرفوا راه المباراة يوم الثلاثاء اللي هي 2 مع 2 د الليل، باش الإنسان ما يمشيش غلط. بلال أخنوس تبارك الله كان في المستوى في المباريات كاملة. هنا كما كتشوفوا الجالية المغربية اللي في المكسيك استقبلت اللاعبين تبارك الله. باش كيعجبوك المغاربة فيما مشيتي كتلقاهم في أي دولة تيكونوا حاضرين. هنايا اللاعبين كياخدو تصاور مع المشجعين وكلشي فرحان، وإن شاء الله تكمل هاد الفرحة هادي بالفوز المنتخب المغربي على المنتخب الهولندي إن شاء الله يا رب.